شوكت يرجعون؟ يعني والدتي قبل ما يسقط صدام، قالوا دي يسقط، وهاي كانت محضرة غراضها ومحضره مثلا هاي شو اسمه كله، قالت اروح للعراق. بعد متهيئه، كانت متهيئه، بس جاها الاجل مع الاسف. هالقد ما كانوا يرضون يرجعون. عندي أختي كبيرة هواية هواية تحب العراق كانت، بس مع الأسف. توفت هي توفت. يعني اللحظة الأخيرة أختي كانت تتعالج، ما كانت تقدر تحكي ولا أجل. قلت لها بس صيري زينة، واقفة فوق راسها بالمستشفى، قلت لها صيري بس تصيرين شوية زينة رأسا أرجعك آخذك للعراق، آخذك للعراق. صدق توفت رأسا بعد. كانت مكيفة مثلا، ما كانت تقدر تحكي، التفتت لي، التفتت يعني كانت هم باقية بأمل، آخر لحظتها كانت باقية بأمل تريد ترجع للعراق.